السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. نبدأ اليوم بمشيئته تعالى سلسلة من المقاطع نتحدث فيها عن بعض أساسيات البرنامج المعروف Adobe After Effects، لنبحر معا فيما بعد في أعماق البرنامج حتى نصل إلى مرحلة متقدمة إلى حد ما. في البداية لابد من التعرف على آلية حفظ الملفات ووضعها ضمن مجلدات واضحة المعالم لأرشفتها لضمان سهولة استعمالها في المستقبل. ربما تختلف واجهة البرنامج التي تعملون عليها عن واجهة البرنامج التي تظهر أمامكم بسبب اختلاف نسخة البرنامج. لفتح مشروع جديد يكفي الضغط على New Project، وحتى نقوم بترتيب الواجهة التي ظهرت بشكل عشوائي نضغط القائمة أعلى البرنامج على Workspace Reset Default to Saved Layout. سنقوم بفتح ملف جديد لشرح بعض الإعدادات تباعا. يتم ذلك بالضغط على New Composition. تظهر لنا في الشاشة إعدادات الملف الذي نحن بصدد إنشائه حاليا، وهي اسم الملف Composition Name، عرض الملف Width، ارتفاع الملف Height، عدد الفريمات في الثانية الواحدة وهو الفريم ريت، دقة العرض في الشاشة وهي Resolution، والتي قد تتراوح بين Full للدقة العالية وكوارتر للدقة المنخفضة. الجدير بالذكر أن رفع دقة الشاشة ينعكس سلبا على أداء جهاز الكمبيوتر أثناء العمل. يمكن تغيير لون الخلفية بالضغط على الزر أمامكم لتظهر لنا مجموعة من الألوان. اختصارا للوقت سنقوم اليوم بفتح ملف قديم لدينا لشرح واجهة البرنامج بشكل أوضح. نضغط على File Open Project، نفتح الفولدر After Effects Tutorial Lesson 1، نختار الملف ونفتحه. الشاشة كما ترون أمامكم مقسمة إلى عدة أقسام: Project Panel حيث ملفات المشروع، Composition مكان عرض الملف، Timeline خط الزمن. نشاهد في البروجكت بانل عدة فولدرات يحتوي كل منها على مجموعة من الملفات. الغرض من إنشائها هنا هو تنظيم الملفات ضمن مجموعات لسهولة البحث والأرشفة. في فولدر تجدون فولدر اسمه Sound، Movies، Files، Compositions، وجميعها مجلدات تم إنشاؤها بشكل يدوي لم تكن موجودة فيما مضى. بالانتقال إلى التايم لاين نلاحظ وجود 3 طبقات، يحتوي أحدها على ملف صوتي، والآخر على مقطع فيديو، والأخير على Composition. يمكن إضافة ملف جديد للمشروع بكل بساطة. يكفي الضغط على File Import File، نختار الملف، نضغط على OK ليتم استيراده. في البداية يظهر لنا الملف في البروجكت بانل، ثم يتم سحبه إلى الأسفل ليضاف إلى المشروع. وحتى نقوم بترتيب الملف في البروجكت بانل نقوم بفتح مجلد جديد نسميه باسمه الجديد New Sound. نسحب الملف ونضعه ضمن المجلد الجديد. بالطبع يمكن وضع الملف في أي مجلد، لكن تم إنشاء هذا المجلد للعرض فقط. الآن لنفترض جدلا أننا نريد معرفة مكان وجود أحد الملفات المستوردة ضمن المشروع ليتم العمل عليها. يكفي الضغط على زر الفأر اليميني بعد تحديد الملف المطلوب، ومن ثم اختيار الخيار Reveal in Explorer ليتم تحديد مكان وجود الملف. كان هذا توتوريال اليوم، لا تنسوا تعملوا لايك، شير، and سبسكرايب. كان معكم وليد رجب في رعاية الله.